السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحه لاباس. بغيت نوريكم كيفاش ترشموا الكمام الا جاتكم رشمه صغيرة صغيرة على الكم، كيفاش تزيدوا هنايا الباقية باش تانا ما يبقاش في الفراغ باش يتطرز. انا البنات صايبت هذه بحال اللي درت في الجهة ديال الجلابه، رسمتها وعبرت 3 سنتيم. هانتوما البنات 3 سنتيم ها هي عبرتها. هانتوما البنات 3 سنتيم. بحال هكا. هنا غنشد واحد الطريف ديال هاد بابي ديال الرشيم، ديال الورق الشفاف. رشمت هاد الطرف هذا اللي غادي نزيد هنايا. غنوريكم الطريقة البنات. كنشد الرشمه الاولانية اللي خرجت من السيبير، كنشدها كنجيب البنات واحد الطريف ديال هاد الورق الشفاف، باش نوريكم. هذه هي البنات الرشمه اللي ما جاتنيش في الكم. قلت لك كنجيبو البنات واحد الطريف ديال الورق الشفاف باش نزيدو في الطول ديال الرشمه باش الكم يتطرز كامل. البنات اللي شاف قناتي اول مرة ما ينساش يدعمني باللايك والاشتراك والتشجيعات ديالكم، وديما فضلا وليس امرا. قولوا لي كيفاش جاتكم طريقه الترشيم، واش ساهله ولا البنات ما تتحطوا لي لا تعليق لا والو. قولوا لي واش الرشيم، واش الطريقة ديال الرشيم ساهله ولا نجيب لكم شي طريقه جديدة. المهم اختيار لكم. هانتوما البنات هاد الطريف هذا ديال papier ورق شفاف. OK هانتوما البنات، هانتوما كنشدو هذاك الطريف كنرشم عليه، كنرشم غير هادي هكا. انا دابا تنوري المبتدئات. هانتوما البنات هاد الطريف هذا كنرشم من هنايا لهنايا. هانتوما البنات انا غنوريكم حتى لهنا تقريبا، غادي تجينا حتى لهنا الرشمه، ما غاديش كاملة غير حتى لحد لهنايا. كما البنات هاد سميتو بحال هكا كنت نرشم البنات، نوريكم الطريقة اللي كنت نرشم بها. هاد الورق الشفاف راه تتخرج ال papier carbone تيخرج ليك، ممكن دوزيها بقلم الرصاص ديك الرشيمه باش تبقى نقية والخدمة. مبغيتش انا ندير البنات الالوان. هانتوما البنات ها هي رشمتها برق الشفاف، رشمت غير تقريبا هذه هكا حتى لهنايا. المهم انا غنكملها جاي غير حتى لهنايا. هانتوما البنات راه قديت الرشمه، درت ليها انا الفناتي، زدت هاد الطرف هذا اللي رشمت ودرت ليه الفنيتات باش تجيني نيشان على لكم. هانتوما البنات ردت الورقة باش تبان لكم. وهنا شديت 3 سنتيم اللي شديت في الجهة سميتو في الجهة ديال الجلابه، شديت في الكمام 3 سنتيم، هادشي ديال الخياط. وهاد الخط التحتاني هذا من هنا لهنا 3 سنتيم هو اللي حطيت على السورجي، هذا هو اللي حطيت على السورجي. هذا الخط هذا الثاني، ها الاول ها الثاني، الاول هذا هو اللي حطيت نيسان على السورجي باش تحسب ليا ديك 3 سنتيم ولا 2 سنتيم اللي بغيتو نتوما على حساب اللي غادي تصايبوا. هانتوما البنات بحال هكا. ما غاديش نكمل انا الطرز تاع لهنايا، شفتوا البنات؟ دابا نوري لكم، ما غاديش نكمل الطرز تاع لهنايا. انا درت هاد الورقة بيضاء باش نوريكم كيفاش جاتني. دابا غادي ندير papier ديال الرشيم، papier carbone. هذا papier carbone بيض البنات، نديرو بحال هكا. بحال هكا البنات. بحال هكا. تنبدا نرسم بحال هكا البنات. علاش بنات استعملت هاد بابي ورق الشفاف هذا؟ راه تتخرج الرسمة، وحيت هاد papier carbone بيض تقدر يتمحى لك، تقدر سميتو غادي دوزي papier، غادي دوزي ب crayon هذا بقلم الرصاص. وهاد سميتو papier carbone تبقى لك الخدمة نقية وزوينه. تخدمي خدمتك في امان الله. هانتوما البنات دابا غادي نرشم، غادي ندير سميتو غير هذا قلم الرصاص باش ما يتثقبش ليا هذا الورق الشفاف. البنات اللي شافت قناتي اول مرة ما تنساش تدعمني باللايك والاشتراك، ومرحبا للبنت اللي بغات تتعلم في القناة ديالي. هذه هي الطريقة البنات. دائما تنشدو البنات هاد الاولاني تنشدو نحطو نيسان على السورجي، كنشدو بالفناتي ولا ليباري اللي عندكم. غندير بحال هكا باش غنبدا نرسم. بسم الله على بركة الله. كل ما قديتي رشيم مزيان، كل ما قديتي رشيم مزيان تيخرج لك الطرز مقاد. نبدا فيها. هانتوما البنات بسم الله. هانتوما ما غاديش نبدا من هنايا، يعني غنطرز غير النص ديال هاد الشيء من هنايا، ما غاديش نكمل حتى. هانتوما بسم الله نبدا بهاد الوريقات هادي ما نديرش هكا، تقريبا تخلي واحد نص سنتيم من هنايا. ديروا بنات شي بلاستيكه ديروها. نتوما تترشمو نتوما تتعاودو هكايا رشين. في الاخر انا نوريكم البنات كي جات. هانتوما البنات غتمشيو على هاد الطريقة كاملة، الطريقة كاملة غتمشيو عليها. البنات اولكم رشمته وعاود ترشيم بقلم الرصاص. هانتوما البنات عاود ترشيم بقلم الرصاص باش يبان لكم، حيت هاد الثوب رقيق ديال المليفه لاصواره تتكون الثوب ديالها رقيق، يقدر يتمحى لكم بابي كربون، دوزوا عليه بقلم الرصاص. دابا نوري لكم الطريقة في الفيديو كيفاش ديروه في المرمى وتدوزوا عليه بقلم الرصاص، راه ساهل باش يبقى باين لكم. والسلام عليكم الى فيديو تطبيقي ان شاء الله.